مرحبا بكم مستمعي هيفي اف ام الأعزاء، نشرة موجزة لأهم الأخبار نبدأها بأبرز العناوين. سيدة كردية و3 من أبنائها يفقدون حياتهم في بحر إيجا. قوات سوريا الديمقراطية تسيطر على بلدة الخاتونية. نائبة رئيس البرلمان الألماني يجب وضع انتهاكات تركيا بحق الصحفيين على جدول أعمال قمة ال20. قوات البيشمركة تبدأ معركة سنجار. مرحبا بكم وإليكم التفاصيل. فقد 17 شخصا مهاجرا غير شرعيا حياتهم غرقا في بحر إيجا يوم أمس الأربعاء إثر غرق اليخت الذي كانوا على متنه متجهين من تركيا إلى اليونان ليكملوا رحلة اللجوء إلى أوروبا. وقد عرف من الضحايا سيدة من غربي كردستان مع أطفالها 3، حيث غرقت السيدة زينب عبدي سيد عباس مع أطفالها 3 من قرية عرب شاه على مفرق منطقة شلبية في كوباني. تمكنت قوات سوريا الديمقراطية من السيطرة على بلدة الخاتونية وبحيرتها بدعم جوي من قوات التحالف الدولي أمس الأربعاء بشكل كامل في اشتباكات مع تنظيم الدولة الإسلامية داعش. وقال العقيد طلال سلو القيادي في قوات سوريا الديمقراطية في مؤتمره الصحفي أن قواتهم تمكنت من قتل 45 إرهابيا وتفجير 25 عربة خلال حملتهم. وأضاف سلو أن قواتهم أحرزت تقدما كبيرا في ريف الحسكة، سيطرت على 60 قرية وعددا من المزارع في غضون 3 أيام. وأكد سلو أن الصعوبات التي تواجه قوات سوريا الديمقراطية هي المفخخات التي تتواجد بكثافة في تلك المنطقة. أعلنت الولايات المتحدة أنها لا تريد أن ترى حزب الاتحاد الديمقراطي الكردي يفرض مناطق حكم شبه ذاتي في سوريا. وقال المتحدث باسم الخارجية الأمريكية مارك تونر أمس في الموجز الصحفي من واشنطن: لا نريد أن يؤسس حزب الاتحاد الديمقراطي منطقة حكم شبه ذاتي، سنظل ملتزمين بوحدة وسلامة الأراضي السورية. وأوضح تونر قائلا: تركيزنا يتمحور حول دعم تحول سياسي حقيقي في سوريا، مشددا على أن بلاده لم تمنح حزب الاتحاد الديمقراطي أي أسلحة، مبينا أن دعم بلاده للاتحاد الديمقراطي يتمثل فقط في دعمهم عن طريق الغارات الجوية الموجهة ضد تنظيم الدولة الإسلامية داعش. دعت نائبة رئيس البرلمان الألماني كلاوديا روث إلى وضع انتهاكات حرية الصحافة والتعبير في تركيا على جدول أعمال قمة مجموعة ال20 التي ستقام في مدينة أنطاليا تركيا نهاية الأسبوع الجاري. وفي حديثها مع صحيفة زمان التركية، وصفت روث سياسات أردوغان بالمعادية للديمقراطية قائلة: لا بد من اتباع القيم الأوروبية المشتركة. وناشدت روث المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل ورئيس الحزب الديمقراطي الاجتماعي الشريك في السلطة سيمغار جابرييل قائلة: لا بد من حديث ممثلي الحكومة الألمانية في القمة بشأن حرية الصحافة والتعبير في تركيا، لأن قمة ال20 تحمل على عاتقها مسؤولية خاصة بشأن ضمان الحقوق الأساسية للمواطنة، ولا بد لألمانيا من الوقوف في الصفوف الأمامية في هذا المجال. تمكنت قوات البيشمركة في إقليم كردستان صباح اليوم الخميس من استعادة السيطرة على عدة مناطق، ومنها الطريق الدولي السريع مع مدينة الرقة في سوريا. وقال قائد في البيشمركة لشبكة روداو الإعلامية أن قوات البيشمركة استعادت مناطق الشارع 47 وتل الشور وجبل كابار المطل على الطريق الدولي السريع مع مدينة الرقة. وكانت قوات البيشمركة قد بدأت منذ فجر اليوم هجوما واسعا على قضاء سنجار باستخدام مختلف أنواع الأسلحة الثقيلة لاستعادة السيطرة على القضاء. وأكد قائد في البيشمركة أن 20,000 من مقاتلي البيشمركة يشاركون في معركة استعادة سنجار. نهاية الموجز، أشكركم على حسن الاستماع.